زين، بدي تسامحني على كل شيء عملته وضايقك. أنا حاولت أفرض حالي عليك ورأيي. بعتذر من كل قلبي. بس أنا ما كان عندي هم غير إنه أنت تكون سعيد. كنت أحياناً خالفك بالرأي وعارضك، لأنه فكر إنه أنا معي حق وعندي خبرة أكثر منك بالحياة. بس أنا كان هدفي كله أحميك. صدقني أمي. صدقني.